كوكبي النون، عنواني هو حيث أكون، قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان. ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاني. إنسان كوكبي النون، عنواني هو حيث أكون، قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان.